مط الأذى عن الطريق صدقة. كان في حديث بيقول اللهم صل على سيدنا محمد: الإيمان بضعة وستون شعبة، أعلاها لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. بس فالموضوع بسيط يعني مش انا فاهم انا فاكر انت قلت كلام حلو. يعني انا اصلا رامي الطوبه عشان واحد يشيلها يقول لي انا عملت كده عشان كده، لقيتك بترد عليا بالكلام ده. الحمد لله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة. طب كان بيتقلب في الجنة ليه؟ فيما معنى الحديث كان بيتقلب في الجنة ليه؟ لأنه لقى شجرة في الطريق فقطعها. كانت تؤذي الناس في الطريق فقطعها. فسبحان الله، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله هي الجنة. فتخيل أن سلعة ربنا الغالية يعني بحاجة بسيطة زي إن أنت تشيل طوبة من تحطها، يعني إن أنت تبعد أذى عن الناس.